السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خاوتنا، مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة. كما عودناكم خاوتي، أثاث ثقة تواصل معكم دائما بالجديد. اليوم جبنا لكم موديل جوزة quatre portes، يعني خرجت قوة ما شاء الله من صنع محل أثاث ثقة. خاوتنا خدمنا لكم design بزاف شباب، وكما يقول لك يعني ان شاء الله تعجبكم كما عجبتنا حنايا، والفائدة تاعنا كاع شرف لينا وشرف ليكم. خاوتنا مرحبا بكم، راح نضربوا لمحه على la chambre جوزة هذه quatre portes كما راكم تشوفوا فيها خاوتي. على الشكل الخارجي تاعها فيها quatre portes coulissantes، design تاعها بزاف شباب. فيها الباب الايمن اليسار عفوا سمحوا لي، كيما راكم تشوفوا فيه panneau درنا له un petit carreau هنايا في ال milieu تاعها. خاوتنا درنا لها design بزاف شباب، l'incision في الزجاج، الزجاج تاعها برونز. وعلى اليمين خاوتنا كيما درنا على اليسار درنا على اليمين باش يكون الشكل تاعها متناسق مع الغرفة. le haut تاعها خاوتي قعدوا معايا، عندك فيه trois spots يعني بزاف شابين ما شاء الله. خاوتي هاد la chambre finition تاعها بزاف شابه بزاف شابه بزاف شابه خاوتنا، قوة ما شاء الله، يعني حاجة ما شاء الله خاوتنا. وال métrage تاعها فيها 260 خاوتي، وحنا رانا لنا خاوتنا غير باش نرضيكم خاوتي. ندخلوا دوكا، ضربتوا فيها المحا من برا الغرفة هذه خاوتنا، دوكا ندخلوا نوصفوها لكم من الداخل ان شاء الله. بسم الله. الباب اليسار تاعها خاوتنا فيها quatre étagères، 5 دفات. الباب le haut تاعها خاوتنا petit pli، يعني حاجة قوة ما شاء الله. وال milieu تاعها خاوتنا درنا لكم deux trains، جهة على اليمين وجهه على اليسار خاوتي كيما راكم تشوفوا فيها، قابلوها باش تبان ما شاء الله. الباب le haut تاعها toujours multipli خاوتنا، حاجة تحفة ما شاء الله finition. والجهة اليمنى خاوتي كيف كيف، واش فيها على اليسار فيها على اليمين. تفضلوا. السعر تاعها اللي راح يعني يخليكم تنتظروا هاد la chambre خاوتنا وتناكم في دياركم، يعني حاجة تحفة ما شاء الله. نروحوا خاوتنا كيما كنتو تشوفوا في l'armoire، نروحوا le lit تاعها اللي فيه 1.65 1.90 خاوتي. Capitonnage تاعها ف l'antitache، l'encadrement تاعها كاع ف l'antitache خاوتنا، عندك ف l'antitache كيف كيف، يعني حاجة ما شاء الله كما راكم تشوفوا. عندك table de nuit تاعها خاوتنا درنا لها ال fumar، يعني خرجت تحفة. بسم الله. الداخل خاوتي كما راكم تشوفوا فيها، نروحو coiffeuse تاعها خاوتنا. Coiffeuse تاعها اللي درنا كما راكم تشوفوا فيها بال fumar، يعني ال design اللي خدمناه في ال coiffeuse راك تلقاه في l'armoire في البيبان خاوتي. عندك فيها trois tiroirs كيما راكم تشوفوا فيها خاوتي، يعني حاجة غامقه ما شاء الله. شوفوا la finition، ودرنا لها coffre maquillage. ان شاء الله تكون عجبتكم هاد la chambre خاوتنا. والسعر تاع la chambre هذا يواسي 13 مليون 800 مع النقل والتركيب 48 ولاية خاوتنا. وما تنساوش يعني ال pack تاعها اللي راكم تعرفوه بال D 25 خاوتنا، فيه matelas D 25 و sommier coffré و porte-manteau pouf زوج مخايد ومسند ب 3 ملايين، وبال D 30 خاوتنا 3 ملايين و500. ما تنساوش les j'aime و les commentaires، ونشكروكم خاوتي و les abonnés bien sûr. سلام.